السلام عليكم، نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم بصحة جيدة وفي احسن الاحوال. فيديو ديال اليوم هي واحد الحلوة دوازاتاي اللي كتوجد بسرعة، طريقه تحضير سهلة وكذلك المكونات. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا طريقه التحضير والمقادير. هنا غادي ناخذ جوج بيضات يكونوا كبار شوية، غنزيد عليهم هنا كاس ربع ديال الزيت تقريبا 180 مليلتر. غادي نزيد هنا كاس لاروب ديال السكر. غادي نخلط دوك المكونات مزيان مع بعضياتهم حتى غادي يتجانس الخليط ديالي. غادي نزيد هنا كيس ديال سكر فاني، وغادي نعاود نخلط دوك المكونات. من بعد غادي ناخذ هنا كاس وربع ديال النشا. النشا هو اللي غادي يخليها لينا باش كتجي رطبه وهشيشه، حقاش ما دايرينش فيها الزبدة. غادي نعاود نخلط داكشي مزيان حتى غادي يتجانسوا لي العناصر كاملة. كيف كتشوفوا معايا غنطرب داك الخليط مزيان. وهنا غادي نضيف الدقيق، غنبقى نضيف فيه بالتدريج حتى غادي تجمع العجين ديالي. وما غاديش نساو جوج خمارات ديال الحلوة، 14 غرام ديال الخميره، وغنضيفو كذلك واحد القبيصه ديال الملحة. هنا كيف قلت لكم كنبداو نزيدو بالتدريج الدقيق حتى كيتجمع ليا الخليط ديالي وكنحصل على داك القوام اللي بغيت. من بعد ما تجمعات العجينة ديالي كيف كتشوفوا معايا غادي ناخذها هنا وغادي نقسمها على زوج. العجينة كتكون رطبه. غادي ندير هنا وحده فيها الكاكاو والاخرى غادي نخليها بحال هكاك. هنا درت جوج اكياس ديال الكاكاو 16 غرام. وخدمت العجينة ديالي حتى توحد اللون. صافي كيف ما شفتوا هنا من بعد ما جمعت العجينة ديالي الاخرى خليتها كيف قلت لكم بالنكهه ديالها، ما درت حتى شي اضافات. كناخذ شوية من العجين وكنشكلوا كويرات كيف كتشوفوا. هنا كيبقى القياس على حسابكم نتوما وشنو كتبغيو. غادي نكون هنا مسخنه الفران ديالي على درجه حرارة 220 حتى غادي يسخن مزيان. عاد باش غادي ندخل اللاطه ديالي. بالنسبة للطياب كنخليها غير شاعله غير من الفوق حتى كيطيبوا مزيان وكيتشقوا ليا، عاد باش كنعاود نشعل عليها من التحت. هنا من بعد ما شكلت هادو غادي نعاود نشكل حتى ديال الكاكاو وندخلها الفران. وها نتوما كيف ما شفتوا من بعد ما وجدوا راه كيجيو رائعين بزاف بزاف، والحلوه كتجي رطبه وهشيشه ولذيذه بزاف. ما كياخذوش لينا حتى في الطياب ديالهم، ما كياخذوش الوقت بزاف، عندكم واحد 10 دقائق تقريبا باش طابوا ليا. كيف كتشوفوا معايا ديال الكاكاو والاخرى ما طابوش بزاف كيف ما شفتوا، غير كيولي اللون ديالهم ذهبي صافي كنحيدهم. وانتم كيف ما شفتوا راه كيجيو هشاشين بزاف. نتمنى الاقتراح ديال اليوم من الاعجاب ديالكم، وتشاركوا لي الوصفة مع الاصدقاء. ما تنسونيش من لايكات ومن تعليقات. خليتكم على خير، الى فيديو قادم ان شاء الله.